كأني أنظر إلى النبي صلى الله عليه وسلم يحكي نبي من الأنبياء ضربه قومه فأدموه وهو يمسح الدم عن وجهه ويقول اللهم اغفر لقومي فإنهم لا يعلمون. هذا الحديث متفق عليه رواه البخاري ومسلم. وعن أبي هريرة رضي الله تعالى عنه نقل الآن الحديث من صحيح مسلم قال قيل يا رسول الله قل على المشركين قال إني لم أبعث لعانا إنما بعثت رحمة. رواه مسلم ورواه البخاري في الأدب المفرد. وفي رواية قال سيدنا رسول الله صلى الله عليه وسلم إنما بعثت رحمة